السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معي في حلقة أخرى جديدة. حلقة اليوم إن شاء الله أود أن أشارك معكم طريقة صنع ماسكة يد إبريق الشاي والقاعدة بحلة جديدة وشكل جديد وطريقة بسيطة جدا، وهذه الطريقة أيضا من ابتكاري الخاص. وقبل أن أبدأ الطريقة أود أيضا أن أعتذر منكم جميعا بسبب عدم تنزيلي للفيديوهات، وأيضا بسبب تأخيري في تلبية طلباتكم، فكل طلباتكم مسجلة إن شاء الله، وكلما سمحت لي الفرصة أنزل مشروع يعني أو أحد طلباتكم. والآن نبدأ الطريقة، والطريقة جد سهلة. نحتاج فيها دائرتين بنفس الحجم. أنا هنا تقريبا عندي قطر الدائرة يعني من هنا إلى هنا، ونمر بنصف نقطة الوسط هنا، يعني من هذه الجهة إلى هذه الجهة 13 سنتيمتر. 13 سنتيمتر. أنا هنا هذه الدائرة اشتغلتها بإبرة كروشيه رقم 2.5 وخيط مناسب، خيط يعني مغربي على 2، أو كما نسميه هنا صوف العبار أو خيط الوزن. ليس فيه أي معلومات، لكن تقريبا يعني هو مناسب لإبرة كروشيه رقم 2.5 أو 1.5. وهذا هو الشكل، هذا هو تقريبا يظهر لكم تقريبا حجم الخيط. هنا عندي خيطين كما تشاهدون، خيطين رفيعين. للأسف ليس عندي إبرة الكروشيه رقم 2.5، فهنا عندي تقريبا إبرة رقم 61 ملم، وسأشتغل بها رغم ذلك بهذا الخيط، أو سأختار هذا الخيط أيضا هو أسمك قليلا من هذه الخيوط الرفيعة، ويمكن أن نشتغل به بإبرة رقم 2.1.5. فطريقة الدائرة سأتركها لكم تحت في صندوق الوصف، لأن سبق وأن نزلت الطريقة الخاصة بالدائرة. سنحتاج هنا دائرتين كما أخبرتكم، ونبدأ أولا بالقاعدة. القاعدة سنبدأ هنا هذا الخط، هذه الدائرة الأولى وهذه الدائرة الثانية، سنربط الخيط هنا وسنأخذ الدائرة بهذا الشكل. سأشتغل بخيط رمادي وخيط وردي. يمكنكم أيضا تشتغلوا بنفس هذا الخيط، يعني تشتغلون بخيط رمادي على 2 من هذا النوع، لكن هذا النوع مختلف، أسمك قليلا، يعني ليس مثل هذا، لذلك أنا نشتغل به يعني على 1. هنا أولا أربط الخيط هنا، نربط الخيط جيدا، ثم أصنع غرزة نصف عمود. أولا ألف الخيط حول الإبرة، أدخل الإبرة هنا في هذه الحلقة وهذه الغرزة، أخرج الخيط. هنا في البداية نصنع بهذا الشكل. أولا أدخل الإبرة هنا، أخرج الخيط، ثم ألف وأدخل الإبرة مرة أخرى، أجر الخيط، ألف وأخرج من كل الغرز. أذهب إلى الغرزة الموالية هنا، ودائما أثني الدائرة على هذا الشكل، وأصنع أيضا هنا غرزة نصف عمود. الغرزة الأخرى أيضا هنا، يعني فوق كل غرزة نصنع غرزة نصف عمود واحدة. هنا اشتغلت الدائرة بغرزة العمود كما أظهرت في طريقة الدائرة. ألف الخيط حول الإبرة بهذا الشكل، أذهب إلى الغرزة الموالية. أنا اشتغلت في هذه الغرزة، الآن سأشتغل في هذه الغرزة وأصنع غرزة نصف عمود. هنا أيضا غرزة نصف عمود، يعني فوق كل غرزة دائما أشتغل بهذا الشكل وأتابع إلى النهاية. أعتذر هنا. وأستمر فوق كل غرزة غرزة نصف عمود واحدة. كما تشاهدون نحصل يعني على هذا الشكل. سنكمل على طول هذه الدائرة إلى النهاية. هنا وصلت النهاية، والآن سأربط بغرزة منزلقة وأقطع الخيط.
أعتذر. أقطع الخيط، فكما تشاهدون نحصل على هذا الشكل. من بعد سنزيل الخيوط أو بقايا الخيوط. نستمر ونبدأ في الاشتغال في باللون الوردي. نشتغل لون الوردي كما أخبرتكم هو على 2، يعني خيطين رفيعين. هنا فضروري هنا أن ننتبه، لأن هناك يعني بالنسبة للغراز أو طريقة الدائرة، هناك طريقة خاصة كي لا نخطئ في هذا، لأن هذه الطريقة التي أشتغل بها الآن نحتاج أن تكون الغرز منتظمة كما أظهرت لكم في طريقة الدائرة. فهنا نذهب أولا إلى حيث عمودين. هنا كما تشاهدون هنا عمودين، عندنا في هذه الغرزة عمودين. في هذه العمود الأول هنا سنربط الخيط، نربط الخيط ونصنع 3 غرز سلسلة مكان العمود الأول. هنا 3 غرز سلسلة مكان العمود الأول. هنا عمودين، وهنا مرة أخرى عمودين، فبين العمودين والعمودين سنصنع غرزة صدفة ب6 أعمدة. كما رأيتم صنعنا 3 غرز فوق العمود الأول، نترك الغرزة الثانية فارغة، الثالثة فارغة، وهنا في هذه الغرزة نصنع غرزة صدفة. العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، غرزتي سلسلة، ثم في نفس الغرزة نصنع العمود الأول، العمود الثاني، والعمود الثالث أو العمود السادس عفوا. فكما تشاهدون هنا غرزة صدفة ب6 أعمدة. الآن سننتقل إلى غرزتي العمود المواليتين، وهي هذه. كما تشاهدون هنا عندنا عمودين في غرزة واحدة، فسنشتغل في العمود الأول دائما، العمود الأول، ونصنع غرزة عمود واحدة. وسنشتغل بهذه الطريقة، يعني بين عمودين وعمودين نصنع غرزة صدفة، وفوق كل عمودين وعمودين يعني غرزة عمود. دائما هنا، لأن هنا عندنا تقريبا 3 أعمدة هنا، فضروري المهم أن نشتغل بين هذين العمودين وهذين العمودين. فيمكن أن نترك هنا غرزتين فارغتين ونشتغل في هذه الغرزة، لكن هنا سنترك فقط غرزة واحدة فارغة، لأن الأعمدة عندنا فقط 3، يعني الأعمدة الفردية. بالنسبة يعني الذين لم يروا طريقة الدائرة، ربما يكون بالنسبة لكم شرحي معقد، لكن عودوا لطريقة الدائرة أولا قبل أن تنطلقوا يعني في الاشتغال في هذه الطريقة، طريقة القاعدة ومسكة البراد، يد البراد. فهنا إما أترك في البداية غرزتين فارغتين أو أترك غرزة واحدة فارغة، لأن على كل حال في إحدى جهتي غرزة صدفة هنا كما شاهدتم ضروري أن نترك إما غرزة فارغة أو غرزتين فارغتين، يعني ليس عندنا خيار أن نترك غرزتين فارغتين في كل جهة، لأن عندنا هنا فقط 3 أعمدة فردية. فهنا أترك غرزتين فارغة كما اشتغلنا قبلا، وأشتغل في الثالثة 1 2 3، وأشتغل هنا غرزة صدفة جديدة، الأولى، العمود الأول، العمود الثاني، والعمود الثالث، غرزتي سلسلة، ومرة أخرى العمود الرابع، العمود الخامس، والعمود السادس. ثم أترك هنا فقط 1 غرزة فارغة وأشتغل في دائما أول عمود للعمودين. هنا عندنا عمودين اشتغلناهم قبلا في غرزة واحدة، فنشتغل فوق الأول فقط، نصنع عمود واحد كما تشاهدون. يعني هذه الطريقة سنعيدها تكرارا ومرارا إلى نهاية الدورة. سأريكم مرة أخرى أو لآخر مرة أو ثالث مرة
طريقة غرزة الصدفة أو طريقة توزيع غرز الصدفة حول الدائرة. هنا نترك هنا العمود الأول، العمود الثاني فارغ، أو غرزة الأولى فارغة، غرزة الأساس الثانية فارغة، ونشتغل في الثالثة ونصنع غرزة صدفة. هنا غرزة صدفة بستة أعمدة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، غرزتي عمود، واحد اثنان، ونشتغل العمود الرابع، العمود الخامس، والعمود السادس. نترك غرزة فارغة ونشتغل فوق. هنا كما تشاهدون عندنا عمود مرة أخرى. طريقة توزيع الدائرة ضروري أن تكون منتظمة، يعني حتى يكون حساب، يعني إذا أردنا أن نشتغل بأي غرزة يكون عندنا كل شيء مضبوط ومنظم. هنا عمودين، سنشتغل دائما فوق العمود الأول، يعني عمودين اشتغلناهما قبلا في غرزة واحدة كما تشاهدون. نشتغل في الأول ونصنع عمود، وسنشتغل بهذه الطريقة إلى النهاية، وستجدون أننا سنحصل هنا حسب طريقتي أنا على 14 غرزة صدفة كما هذه الدائرة، يعني نحصل على عدد غرز صدفة بعدد غرز الدائرة الأولى أو الدورة الأولى للدائرة. في النهاية نربط بغرزة منزلقة. سأريكم هنا عدد غرز الصدفة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. دائما عدد غرز صدفة هنا هو عدد غرز الأعمدة في دائرة البداية. فإن كانت هنا 13 ضروري أن يكون هنا 13 غرزة صدفة، لكن فقط من الأفضل أن يكون عدد زوجي، وسأريكم لماذا. لأن هذا سنطبقه أيضا في طريقة ماسكة يد إبريق الشاي. هنا في النهاية سنربط بغرزة منزلقة فوق غرزة السلسلة الثالثة هنا التي بدأنا بها الدورة، وهكذا نكون قد انتهينا من هذه الدورة من الخيط الوردي، لا نحتاجه بعد الآن. سنكمل الآن بالخيط الرمادي. هنا سنشتغل في هذه الدائرة، هذه الدورة هنا فوقها، في هذه الأعمدة هنا فوق هذه الأعمدة سنشتغل فيها. سنبدأ ربط الدائرة دائما قريب من الخيوط، دائما في هذه الجهة هنا، حيث 3 غرز سلسلة، حيث بدأنا 3 غرز سلسلة. هنا نربط الخيط أولا جيدا. هنا قبل أن نبدأ في هذه المرحلة، أن نشتغل في هذه المرحلة، فضروري أن نزيل بقايا الخيوط، يعني الخيوط هنا، الخيوط الرمادية التي كانت هنا نزلتها، أدخلتها بين الغرز وقصصت على الحد، هذا كي لا يشوش علينا يعني في الاشتغال. هنا هذه المرحلة مهمة من فضلكم، وضروري أن تشتغلوا وتحترموا طريقة الدائرة. فهنا كما أخبرتكم عندنا 14 غرزة صدفة، وكل غرزة صدفة إلا ومقابلة لعمود. هنا مثلا هذه الغرزة هنا من وسطها إلى نقطة الدائرة كما تشاهدون هنا، غرزة العمود المقابلة لها هي هذا العمود هذا، وكل عمود إلا ومقابل لغرزة صدفة معينة. فضروري مثلا هذه الغرزة الصدفة سيكون هذا هو العمود المقابل لها، ففوق هذا العمود هناك عمودين، وفوق العمودين هناك 3 أعمدة. فوق هذا العمود هناك عمود، وهذا العمود فوق عمودين، يعني 3 أعمدة. فسنشتغل نربط من هذه الجهة، من هذا العمود سنشتغل باللون الرمادي، من هنا إلى هذا العمود هنا نربط في هذا الخيط الرمادي. أولا ندخل الإبرة، نخرج الخيط، ندير هنا، نلف، ندخل الإبرة من جديد، نخرج الخيط، نلف ونخرج من كل غرز. هذه طريقة نصف العمود، طريقتي الخاصة يعني في كيف نشتغل يعني نصف عمود في البداية. فنلف الخيط 4 مرات،
4 مرات. لماذا 4 مرات؟ لأن هذا السطر 1 2 3 وهنا هذا هو الرابع. 4 مرات كما تشاهدون. الآن سنذهب مباشرة إلى هذين العمودين. هذا العمود مقابل لغرزة الصدفة، فوقه عمودين. هنا العمودين سنشتغل فوقهما. هنا نشتغل أولا هذا العمود الأول نشتغل فيه فوقه هنا، ونخرج الخيط. نحاول أن نخرج الخيط، سأريكم بهذا الشكل. أخرج الخيط هكذا، نجر قليلا، نلف ونخرج من غرزتين، نلف الخيط مرة أخرى ونخرج من غرزتين، نلف ونخرج من غرزتين، نلف ونخرج من غرزتين، ثم نلف ونخرج من غرزتين. هكذا نكون قد وصلنا للقمة. ثم نلف الخيط مرة أخرى، نذهب للغرزة الموالية. هنا ندخل الإبرة في هذه الغرزة الموالية، نخرج الخيط، نلف ونخرج من كل الغرز، يعني نصنع غرزة نصف عمود. نذهب إلى الغرزة الموالية، نصنع فيها أيضا غرزة نصف عمود. نذهب إلى الغرزة حيث اشتغلنا قبلا غرزة الصدفة، نأخذها بهذا الشكل ونصنع غرزة نصف عمود. الغرزة الأخرى الموالية أيضا غرزة نصف عمود. هنا نصنع أيضا غرزة نصف عمود، يعني وصلنا العمود، هنا سنصنع غرزة نصف عمود. والآن يعني بدأنا البداية. هنا فوق هذا العمود بالضبط اشتغلنا غرزة عمود بلفات ب4 لفات. هنا سنترك هنا عمود فارغ ونشتغل في العمود. يعني هنا الآن لا نحتاج يعني إلى حساب، دائما ننتبه إلى أي عمود يعني مقابل لغرزة الصدفة. هنا دائما الآن سنترك عمود فارغ، يعني غرزة فارغة، ونشتغل في الغرزة الموالية. نلف دائما 4 لفات، يعني غرزة عمود ب4 لفات، ونذهب مباشرة إلى هذه الغرزة. هذه الغرزة نتركها فارغة ونشتغل في هذه، ونصنع غرزة عمود ب4 لفات. نخرج الخيط من غرزتين، نلف، نخرج من الغرزتين، نلف مرة أخرى، نخرج من غرزتين، نلف مرة أخرى، نخرج من غرزتين، ثم نلف ونخرج من غرزتين. الآن سنربط بغرزة نصف عمود في الغرزة الموالية. الغرزة الأخرى فوقها أيضا غرزة نصف عمود. الغرزة التي تليها أيضا غرزة نصف عمود. هنا من الأفضل دائما في غرزة الصدفة، حيث اشتغلنا غرزة الصدفة نشتغلها بهذا الشكل، يعني دائما نشتغل إما من هنا أو من هنا، لكن إذا اشتغلنا هنا نشتغل دائما من هنا أو نشتغل من هنا. أنا أشتغل بنفس الطريقة، أدخل الإبرة هنا وأخرج الخيط، ألف وأخرج من كل الغرز، أصنع غرزة نصف عمود. أذهب إلى الغرزة الموالية، أصنع أيضا هنا غرزة نصف عمود. هذه الغرزة أيضا نصنع غرزة نصف عمود. وصلت إلى غرزة العمود. هنا أعتذر، هذه هي غرزة نصف هذه هي غرزة العمود. هنا نصنع فيها أيضا غرزة نصف عمود، ثم ألف بنفس الطريقة 4 مرات وأشتغل في الغرزة الموالية. أترك واحدة فارغة وأشتغل في الموالية وأصنع غرزة عمود ب4 لفات. أشتغل في الغرزة الموالية وأصنع غرزة نصف عمود. الغرزة الأخرى أيضا غرزة نصف عمود، ثم أشتغل الآن فوق في هذه الغرزة حيث اشتغلنا غرزة الصدفة بنفس الطريقة. هنا أصنع هنا غرزة نصف عمود، بهذه الطريقة. هنا غرزة نصف عمود أيضا. والآن وصلنا إلى العمود الموالي، نصنع فيه غرزة نصف عمود أيضا، ونصنع الآن غرزة عمود ب4 لفات.
دائما نترك غرزة فارغة ونشتغل في الغرزة الموالية ونصنع غرزة عمود، غرزة عمود ب4 لفات. بهذه الطريقة كما تشاهدون. أرجو أن يصلكم يعني شرحي، فتبعوا هذه الطريقة. إذا اتبعتموها تحصلون على نفس القد في هذه النوافذ كما تشاهدون، أو هذا الشكل يكون يعني نفس الشكل في كل جهة. فأتابع معكم لآخر مرة الطريقة. نلف حول الإبرة ونذهب إلى الغرزة الموالية ونصنع غرزة نصف عمود. الغرزة الأخرى أيضا نصنع فيها غرزة نصف عمود. وصلنا الآن إلى غرزة الصدفة، أشتغلها أنا بهذا الشكل. أصنع فيها أيضا غرزة نصف عمود. هنا أيضا غرزة نصف عمود، ثم في غرزة العمود نصنع غرزة نصف عمود، ثم ألف حول الإبرة 4 مرات وأشتغل في هذه الغرزة، أتركها فارغة وهذه أشتغل فيها، أصنع فيها غرزة عمود ب4 لفات كما تشاهدون. الطريقة يعني سهلة بهذا الشكل. وسنتابع بهذا الشكل على طول الدورة إلى أن نحصل يعني على شكل على النوافذ يعني في كل جهة. وفي النهاية هنا نصنع غرزة منزلقة بربط هذه الغرزة بغرزة البداية. هنا غرزة النصف عمود في البداية، هنا نصنع غرزة منزلقة أو عقدة بإبرة الكروشيه. الآن نقطع الخيط ونحاول أن نزيل هذه الخيوط. ثم أريكم المرحلة الموالية.